لا، بدا كيهبط الثمن، بدا كيهبط الثمن، ولكن اللي كيعيط على بحال هذا ما غاديش يمشي. ديك ديال الصبليون، ديال الصبليون راه ما غلم ما والو. غنوصل المواطنين بلا ما يزيدوا 500 درهم وياخذوا حاجة مزيانه. اما غلم ديال الصبليون راه ما غلم ما والو. هاد السلعة مذاكرة بحال هذا، واش مولف ياخذ الصردي؟ واش غياخذ الدجاج؟ راه بحال الدجاج الرومي هذيك. كلشي موجود، الخير ربي ما عمرو يخطا، ولكن الكذوب على المواطن هو اللي خلى في الاخر غتنوض، حيت دابا المواطن العيان ما باغيش يشري تترخاص. شحال هاد البار؟ هذا 110، تقدر تطلع، تقدر تطلع اكثر من دابا، حيت دابا العياد ما كيشريش. كان موالف كيشري شهر ولا ديك شهر ونص، دابا ما شاريش، واقف السوق. كاين شوية الثمن، ارتفاع ديال العلف. بالنسبة للاغلب ديال الصبليون اللي دخلت من برا وهذاك الشيء، واش ما طيحاتش السوق شي شوية؟ باقا ما دخلاتش السوق. كيقولوا دخلات، ولكن باقا ما دخلات، باقا ما كايناش في السوق. ما بانش ليا شي حولي انا في السوق ديال الصبليون. دابا راه كاينه غلم ديال البلاد، راه هي اللي كاينه، راه كاين شوية الثمن. بالنسبة حتى السواق اللي برا كازا تا هما؟ لا والو، ما موفره في حتى شي سوق. فين ما مشيت سوق واحد مازال هنا كتكون شوية مرخوفه، كنمشيو نشريو كنلقاو ثمن حنا اخر، كنمشيو نشريو السلعة كنلقاو ثمن اخر، كنشريو اكثر من داكشي باش بعنا. ديما كنزيدو واحد ل 2000 3000 باش كنشريو، كتجي ثاني تبيع كتبقى شي هاد السلعة. الله يحسن العون. بالمقارنة مع السيمانات اللي فاتوا، واش السوق باقي مستقر ولا؟ لا، كيتزاد كل سيمانه، تزاد 100 درهم، 200 درهم، على حسب الحولي وكدير، فهمت؟ من هنا للعيد اش كتوقعوا انه يقدر يطلع؟ يقدر يطيح، يقدر يهبط. بزاف ديال الناس تيقول لك كنتسناو حتى لا طاحت الغنم. يقدر يطيح، يقدر يطلع، ما عندهاش الميزان. تقدر ما تدخل السلعة، تقدر تكون السلعة قليله، تقدر تدخل السلعة، تقدر تدخل السلعة يطيح السوق، يطيح بواحد 500 درهم، يقدر يطلع بواحد 500 درهم، ما عندهاش الحد. بالنسبة للاثمنه اللي كاينه دابا، كاين واش كتبان لك في المتناول ديال المواطنين؟ ما العياد ما قابلش هذيك السومه. شحال تقريبا مزيوده بالمقارنة؟ مزيوده العام اللي فات مزيوده 1000 درهم على العام اللي فات، شي 1000 درهم اللي مزيوده. كلمة تبغي توجهها للمواطنين؟ وكنقول بنادم يصبر شوية ويتقدى الغرض، ما نعرف السلعة شنو دير. واللي باش ننصح الناس يقلبوا على العيب ويتقداو السلعة وصافي، هادشي اللي كنقول. تقدر السلعة تدور، تقدر ما تدورش، يقدر يطلع السوق. واش فهمت؟ حنا في هذا العام ان شاء الله السوق ما والو. بعدا كاين السوق عامر بالشناقه اول حاجة، واللي جا الشناق كيزيد 40000 في الحولي اول حاجة. كيقول لك انا، كيقول لك معلف، شحال غتعلف؟ ولا علف عدو كاع يخسر عليه 120 ريال في النهار، وكيعلف 3 شهور. وهنا لا درتي غتلقى كلشي الشناقه. هنا دابا اللي كتسولوا حولي ديال 36 كيقول لك 76. الله يهديكم، هادشي اللي غنقول لكم وهادشي اللي كنتمنى. ورفقوا بهاد الناس هادو، راه كاين الدرويش مسكين اللي ما عندوش كاع، كاين اللي ما لاقيش، راه كاين اللي ما لاقي حتى باش يتعشى وكيقول لي 76. حشومه، عيب، عيب، ونتمناو يكون الخير اخويا. 150، 150 احنا والله العظيم اخويا حشومه وعيب، ولكن راه ما كيحسوش بالدرويش. ما يحس بالدرويش، الي درويش بحال تمول الكاميرا في سيدي شماره تحس بينا. وكاين هذوك اللي في البرنامج دوك الشيء تيجي نشرب 4000 درهم هذيك، صراحة plaisir تيجي تدويره. اش اللي باع حولي ماشي بحالنا حنا ما عندناش. با عنده طاكسي انا كيصور 100 درهم اش غيشري؟ بالنسبة وعاد النقطة لاحظت انا كتلقى خروف بدري الله عازلين على الام ديالو 3 دراهم كيقول لك 60000. ما يثبت، ما يثبت، تسمع ولا عيب وعار حشومه. راه حسبنا الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيها اخر ان شاء الله ناخذ. هو خويا بالنسبة للسوق، السوق طالع تبارك الله، طالع كاين الثمن. بالنسبة للغلم غليظة كما كتشوف هذا الغلم غليظة الثمن شوية طالع شوية، ولكن ماشي بحال الغلم رقيقه. الغلم رقيقه كتكون طالعه بزاف الثمن. كاين الدرويش مسكين الله يكون في العون وصافي، الله يكون في العون. لا هو شوف، هو ملي كتدخل السوق على حساب جيبك، بعض المرات داكشي اللي كيكون في جيبك ما غيشري لك والو، كضطر انك ترجع وتعاود ترجع سوق اخر. هادشي اللي كاين. وبالنسبة لحوليه راه ولات دايرة الثمن حوليه 3000 3500 راه بزاف، وخريف كيقول لك 60 70، راه الله يكون في العون. والله الدرويش الله يكون ليه في العون وصافي. وجا الكسابه مساكن ملي كتهضر معاهم راه كيقول لك العلف غالي، طالع عليه الحولي بالثمن تا هو، ما عندك ما دير. هو كما قلت لك، بالنسبة للغلم ملي كتكون كبيرة بحال هكا راه ديك السومه باش كتشري راه كتشريها بالثمن تيكون تيبان لك مزيان، ولكن الغلم صغيرة اللي غتشرى كتكون انت مثلا معول على واحد 2500 ولا 3000 درهم، كيبان لك اخرى في صغيور. اعوام اللي فاتت هذيك راه كنا كنشريوها ب 23، 20، 18، حوليه كنا كناخذوها ب 16 ولا دايرة 3000 درهم. راه الله يكون في العون الدرويش، راه ديما كنقولوا الله يكون في العون الدرويش، والله يدير لنا شي تاويل ديال الخير. وعواشرك مبروكه اخويا، والله يدخل علينا هاد العيد الاضحى ان شاء الله بالصحة والسلامة.